نطيبوا، نديروا لهم des repas chauds وندوا لهم معنا الحاجات اللي يسحقوهم، les couettes في الشتا، les bonnets، les gants، حاجات هادو. الانسان كي يصدق، au contraire ربي سبحانه يبارك لك اضعاف المضاعفه في الرزق تاعك. Exactement. وحكوا لي على الاحساس تاع التطوع مور ما تدخلوا للدار وتكونوا وكلتوا واحد جيعان ولا دفيتوا واحد بردان، من اجمل الاحاسيس في الدنيا اللي ضميرك يرقد مرتاح ومهني. Je pense ما كاش احساس اجمل. Exactement, oui, exactement. حكوا لي على كاش تجربه هكا ما تنساوهاش كامل.